مدينة شتوتغارت أكثر مدينة آمنة على مستوى ألمانيا وموجودة بجنوب ألمانيا وقريبة على الحدود الفرنسية والسويسرية. تعتبر هاي المدينة عاصمة صناعة السيارات على مستوى العالم، وفيها تم إنشاء أول شركة سيارات بالعالم، وكتير أشخاص بيجوا على هاي المدينة ليدوروا على فرص عمل، كونه هاي المدينة صناعية وفيها أكبر الشركات الألمانية، ومستوى المعيشة فيها ممتاز مقارنة بالمدن الألمانية الثانية. طبعا نتيجة لهذا الشيء صار عندهم أزمة سكن كبيرة ونسبة ازدحام عالية. بالنسبة للأشخاص اللي بيكرهوا ضوجة المدينة وبيحبوا الهدوء والاستقرار النفسي، ففي عندهم خيار إنه يجوا على هاي البحيرة اللي بعيدة حوالي نص ساعة عن مركز المدينة، سواء ليمارسوا رياضة اليوغا أو ليتأملوا الطبيعة، أو ممكن يقروا رواية لو حبوا، أو ممكن يسمعوا معزوفة موسيقية تريح لهم أعصابهم وتهدي لهم نفسيتهم. طبعا لو حبوا بيقدروا يمارسوا رياضة المشي أو الركض مع الأهل والأحباب، أو يستأجروا زورق ويعملوا فيه جولة صغيرة ضمن البحيرة. طبعا ممكن يروحوا مع بعض على مطعم موجود على طرف البحيرة ليستمتعوا بأجواء المطعم ويستمتعوا بالطبيعة. والأشخاص اللي ما بيحبوا أكل المطاعم ففي عندهم خيار إنه يجوا على هاي البحيرة ويجيبوا عدة الشوي تبعهم ويعملوا حفلة شوي صغيرة وبسيطة ويستمتعوا كمان بأحضان الطبيعة. يلا بسرعة، هلا بعدين بتجي على الدربكة، بعدين بتجيب الدربكة يا أخي. يلا بسرعة، شوفها بجوز عند أب حسان ضلت، روح بسرعة جيبها وتعال. لا تزعل سعيد، وينك؟ لا تنسى تجيب البطيخة، لأنه بتعرف بعد المقالي بدي أكلة بطيخة غير شكل. بسرعة يلا، أنا رح بلش، رح سخن الزيت على السريع، تعال يلا. نسينا الملح، هذا الملح لازم ننساه بكل سيرانة يا زلمة، شو بننسى دائما الملح. ايه عزام، وين اخ الملح؟ مثل العادة جيبه. ايه يلا اضوي بسرعة. شوف لي هداك شو سخيف، قال جاي قال يقرا لي رواية بالهون، اقوم بلا مسخرة يا زلمة. فعلا هدول شو لهم مرق، قال يقروا لي رواية بالبحيرة. يا زلمة عن جد الأجانب عندهم كل قصة غير شكل. والله طيبة من دون قلي هيك بتتاكل، بس يلا هيك أهالينا علمونا قلوا الزهر قبل ما تاكلوه. سقط ظريفة. نعم الشرطة، كأنه الشرطة اجت يفضحوا. يا إلهي الله ستر، على شعرك دين مسكت. سينا راس الزهرة والغاز مو مشكلة. يلا على كل حال خلينا نبلش بحلقة شتوتغارت على السريع، وخلي عيوننا 10/10 على الشرطة. شوفكم بعد شوي، سلام. Find something true that I like. I won't stress you, dear. I know that you made up your mind. Pretending that nothing has changed. Time is my only escape. I know that I lost you that night. I know that you've already left me. Anger will bother me now. There's no one to blame for your love in the sweet despair. مدينة شتوتغارت هي من أغنى مدن ألمانيا، وعندهم لهجة خاصة فيهم بيحكوا عليها اسمها الشفيبش، وهي لغة كتير صعبة، ولدرجة إنه الألمان نفسهم بيحكوا إنه أهل شتوتغارت بيعرفوا كل شيء إلا إنه يحكوا ألماني. خبركم معلومة سريعة عن هاي الولاية اللي عاصمتها شتوتغارت، ولاية باير اللي عاصمتها ميونخ. هدول الولايتين سابقا كانوا بدهم ينفصلوا عن ألمانيا، السبب إنه هن أغنياء كتير، ولما يندفع ضرائب فهي الضرائب عم يكون جزء كبير منها من هدول الولايتين وعم تتوزع على كل ألمانيا، فقال لك ما بدنا لأنه نحن عم نخسر أموالنا.
المهم الحكومة الألمانية رفضت هذا الشيء وقعدت معهم وصار في نقاشات وحوارات بين الحكومات. المهم آخر شيء قدرت الحكومة الألمانية تقنعهم إنه يضلوا. وسبب من الأسباب اللي ما خلاهم ينفصلوا هو إنه لو انفصلوا فرح يصير في فقر بباقي الولايات، وباقي الولايات السكان تبعتها رح يجوا على هي الولايتين يا اما ليدوروا على عمل يا اما لياخذوا مساعدات، فبالتالي رح يصير هون في نسبة بطالة عالية ونسبة ازدحام كبيرة. فقال لك لا رح ننفصل ولا تجيبوا حدا لعنا، كل واحد بحاله، فما انفصلوا. صح اخي الكريم ولا انا عم خبص بالحكي؟ شكلي عم خبص صفا لانه وأشهر شارع بهي المدينة هو الكونشتراسي، شارع الملك، ويقال إنه هذا الشارع هو أطول شارع للتسوق وللمشاة بكل أوروبا. وطبعا متواجد فيه بكثرة الحدائق والمقاهي والمطاعم، وهو واحد من أهم معالم مدينة شتوتغارت. وبوسط شارع الملك بتشوفوا مبنى رئيس الولاية. هون خلف شارع الملك مثل ما شايفين في بحيرة وحديقة كتير كبيرة، والمبنى اللي وراي هو مبنى دار الأوبرا، من أكبر المباني بشتوتغارت. واحد من أهم متاحف مدينة شتوتغارت اسمه متحف الأرض، بس للأسف ما قدرنا نفوت بسبب كورونا، فإن شاء الله المرات الجاية نعمل زيارة لهم ونورجيكم جوا المتحف. هلا الحلو بمدينة شتوتغارت إنه هي ثاني أكثر مدينة مشهورة بالمياه المعدنية بعد بودابست، فليك كثير وانتم ماشيين بتلاقوا مي تشربوا وتكملوا طريقكم. طبعا هاي المدينة مشهورة بالتماثيل، فوين ما بتروحوا بتلاقوا تماثيل ومنحوتات. القيصر فيلهلم الثاني الحاكم بالراخ الثاني من ألمانيا، وفعليا هو تنازل عن العرش بعد الحرب العالمية الأولى بالعام 1918 ونفي إلى هولندا. هذا تمثال شيلر، هو كاتب ومسرحي وفيلسوف ألماني، عاش 45 سنة من 1759 لل 1805، فيعتبر هو وجوته من مؤسسي الحركة الكلاسيكية في الأدب الألماني. معلومة سريعة عن التماثيل بألمانيا، إنه مثل ما شايفين هذا القائد أو الملك راكب على الحصان، وهذا الحصان رافع رجل وحدة. فليش رافع الحصان رجل وحده؟ فهذا دليل على انه القائد كان عم يحارب بالمعركه، واثناء المعركه انصاب، فلما انصاب اخذوه عم يعالجوه، باثناء فتره العلاج مات، فلهيك عملوا هي الحركه هي مثل تقدير له، فرفعوا رجل الحصان اليسار. هلا لنفرض الملك مات بقلب المعركه او القائد مات بقلب المعركه، فهون بيعملوا تمثال وبيعملوا الحصان رافع رجلتين والتنتين من قدام، فهي دليل انه فخر له لهي الشخصيه اللي ماتت. هلا لما يكون القائد او الملك مات موته عاديه ما كان عم يحارب، فبيعملوا له تمثال على حصان، والحصان رجلتين او رجلينه الاربعه على الارض بيكونوا. على ما اظن انه هون كانوا عم يحاولوا يعملوا مثل الفراعنه، بدهم يعملوا اهرامات بس غالبا نقصهم احجار، فلهيك وقفوا المشروع. شكلها الشرطة عم تحوص كتير اليوم، لهيك رح نكمل الحلقة بعدين. لا تنسى تحطوا لنا لايك وشير، سلام.